يربح، واخا يربح الملاير راه خاوي، راه خاسر. امتى قلتي بركه، هادشي راه ما مخرجنيش، نحبس من هاد البلية هادي؟ ربما في 2011 شهر 12. يعني قررت باش، يعني كاينين الناس بدون المستوى تلعبوا معاهم، يعني شي هضره خاويه، راجل كبير في السن تيقول شي هضره يعني انت اللي باقي شاب ما تقدرش تقولها. و يعني بالمفهوم ديالنا طلع لي الدم بانني ما خصنيش مازال ندخل بحال هاد القناة ولا نجلس مع هاد الناس. ولكن شنو اللي خلاك في هذا التاريخ بالضبط؟ حيت هاد الناس اللي انت كتلعب معاهم الكارطه راه ديما كانوا معاك، هاد الهضرة الخاويه ديما كاينه، هاد القمر ديما كاين، ولكن شنو اللي شعل الوقيده؟ شنو اللي حبسك وردعك؟ مرضات الوالدة، عندي واحد المرض ديال القلب وانا وياها في الدار. يعني ديك الفترة اللي مرضات الوالدة ما بقيتش مازال تنخرج للقهوة. قدرتي تحبس راسك يعني على الكارطه؟ ونهار الوفاة ديالها، نهار الوفاة يعني مات بين يديا وانا في الدار انا واختي. يعني ذاك النهار قررت بانني القهوة ما عندي ما ندير بها، احسن حاجة انني الفترة اللي غادي نمشي نضيع في وقت في قهوة ولا كارطه وما عندي ما يدار، ناخذ كتاب ونطالعو. واش السي مصطفى حيت لقيتي راسك ضيعتي بزاف الوقت، مشات الوالدة بين يديك وانت ما عطيتيهاش بزاف الوقت، ما حضرتيش بزاف ديال المراحل، ومشات الايام وانت في القهوة وهي في الدار وما كانش التواصل بيناتكم؟ لا، تواصل بيني وبين امي دائما. ولكن انت كانت ساعات في القهوة. ساعات كما قلت لك ان في الوقت ديال ال repos ديالي، يعني ديال الراحة، مثلا بحال الحد يعني تيبغوني نتغدى معاهم ما تنجيش، تيبغيني ندير معاهم كاسكروت ما تنجيش، ما مساليش ليهم. ما مساليش ليهم. حسيتي براسك ندمتي؟ لا، ندمت الندم الكبير، ولكن الحمد لله. الحمد لله يعني فترة مبكرة. حيت اي واحد غادي يخطا، ولكن من الخطا يتعلم الانسان بطبيعة الحال. حيت ماشي عيب ان بنادم يخطا، ولكن العيب انه يتمادى في الخطا. هذا هي الفكرة ديالي. من بعد اكتشفتي باللي انت كنتي كتلعب الكارطه مع ناس دون المستوى. دون المستوى، يعني حتى بنادم اللي غادي ينصحك ولا غادي يقول لك انت قد ولدي ولا كذا، غاديش تسمعها منه. خصني نجلس معاه ونلعب معاه كذا. ولقيت ان الفترة اللي دوزت فترة فراغ، ضاعت. يعني داك le temps de loisir باش نستغلو ما استغليتوش كامل، يعني كامل مشى هباء منثورا. وهاد البلية ديال الكارطه ما خلاتك دير حتى شي حاجة اخرى، حتى شي هواية مثلا وحده اخرى كنتي بالموازاه معاها دات لك الوقت كامل؟ لا، واحد القضية بان كنت نقول لك واحد القضية، انني كنت نجي معطل من القهوة ديال الكارطه وخصني لابد بالليل نطالع كتاب. كانت المطالعة ديال الهواية ديالي هي المطالعة والكارطه والسباحه، يعني بالليل واخا نتعطل اي وقت. ولكن الايام الاخيرة يعني الخزانة ديالي ما بقيتش توشيتها، وليت تنفيق بحال الحد، تنفيق نقدر ندوز المحلبه ناخذ الفطور ديالي ونجي للقهوة. يعني ولات قضية ادمان. ولات الادمان صافي، تبليتي بالمعقول. بالمعقول. في الاخر عفا الله. الحمد لله. دابا كتعيش بلا كارطه؟ لا لا، الحمد لله. ما مشيتيش شفتي شي بليه وحده اخرى؟ لا لا. تعوض بها، تحيد بليه وترد بليه؟ لا لا. لا تدير هوايات وحدين اخرين؟ وتنتمناو من عند الله، نتمناو عند الله نديرو شي هواية اخرى احسن من هذه، وتنطلبوا الله يغفر لنا التاريخ اللي مضى. نعم، شكرا لك بزاف السي مصطفى. نرجع عندك السي عبد العالي، مخليناها قبيلة في الكورميطه. شريتي المراة كورميطه بشحال؟ 2500 درهم. 2500 درهم باش تكفر على 4 سنين من الحياة الزوجية وما سيقاش لك الخبر بلي كتشرب. واش هذا هو العامل اللي خلاك تقطع؟ هذا هو العامل اللي خلاني. عاود لي على ذاك النهار اللي جات المراة ووعدتيها وحلفتي ليها باش ما تعاودش ترجع لهذه الممارسات. صافي هي ديك ملي رديتها عند الدهيبي، خديت لها داك الكورميط جبتها للدار، صافي طلبتها وداك الشيء، عطيتها العاد، قلت لها ما باقيش نوصل لا شراب لا حتى حاجة.